غني وبالك تحبس والغاشي قاع يعسه، اعرف وين راح تعفس، عندنا لحن شوي بسبس. كي تذوق تريسيتي تعرف la vérité، الفيران عليك تصوتي والعقارب تضرب وتهرب. معنا بالك تحير من الضحك والخلعة طير، يا اللي قلبك كبير فهم راك داير الخير. السلام عليكم، السلام عليكم، صحة فطوركم. toujours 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 مرحبا بكم في حصتكم المحبوبة غني non stop، حصة اللي فيها احسن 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 public في العالم. Public تحياتنا لإروان bien sûr. اليوم l'invité تاعنا بينا بلي نقص الامكانيات ماشي حاجة يتبلوكيك، صاحب اكبر تحدي رياضي كبير العربي بورادة. العربي بورادة اخويا ما كاش هبك، العربي ما يخاف والو. قال لك عربي صاحب طولك. الله يصحح فطوركم. Ça va مع رمضان؟ Ça va الحمد لله. لاباس bien؟ Ça va ça va الحمد لله. فيك انت ملي bon باك هنا شغل كي اللي راك في terrain normal ماشي. يا OK. Ça va؟ Ça va الحمد لله. كيفاش مع رمضان؟ اليومية تاع العربي بورادة في رمضان؟ الصباح رقاد وفي الليل entraînement حتى الجوية زوج تاع الليل ولا ومن بعد سحور ورقاد. ما تونطرينيو في الليل ماشي في النهار؟ لا في الليل، ما تقدرش تونطريني في النهار parce que spécialité تاعي شوية شوية صعيبة، donc تطلب بزاف. Donc غير déjà كي تكمل footing demander تبدا تشرب الماء demander، donc ما تقدرش impossible. Entraînement قبل الفطور ماشي مليح؟ Si بصح الواحد pour la forme ماشي واحد professionnel باش يدير. قلت لك اروان ماشي مليح، قلت لك خطيك انت زعما جايبها. العربي في رمضان كاش نهار ضربت ولا كاش نهار زعما يغلبك رمضان تروح تشري انت 24 باطا شي 24 كيلو توم ولا؟ لا لا لا، شي حاجة اللي باينة. انا خطره اروان جاز لي 4 تاع الصباح، قال لي مور سحور، قال لي هيا نخرجوا، شريت مقلين شفا، شريت مقلين. هيا باش واش ديروا المقنين؟ ما بالي شريت واكا شغل انا jamais خاطيني زواوش، شريت مقنين، شريت مقنين. مليح كي تشهيت مقنين كاع. انت ما يغلبكش رمضان؟ لا لا ça va. العربي l'émission تاعنا واسمها غني non stop، عفسه اللي مورف ديرها انت تغني شغل باين تغني non stop، c'est-à-dire تغني بلا ما تحبس، بصح تغني باش دير الخير وتعاون شخص معين. اليوم l'invité تاعنا اللي راح تلعب على جالو باش تعاونوا، شوفوا en image l'équipe. انا خلفي مباركة زوج طلحاوي محمد، راجلي مريض بالسكر ومريض asthmatique، حنا ما عندنا والو فقراء، وليدي مريض ب l'asthme، ما كاش فراش باه الفراش تاع l'asthme يفرشولو، ما عنديش غطا ما عنديش مطارح، عنده l'asthme ما يحملش الحساسية، الدار تسيل عليا، الفريجدار ما عنديش، ال cuisinière ما عنديش. يا في الشروق على بالي بلي كاينه لعبه وراك رايح تلعب، على بالي بلي كاين صوالح شوية واعرين تحديهم ان شاء الله تربح على جال ملايكة الصغار. غربي اليوم راح تلعب من اجل عائلة طلحاوي، العائلة اللي حاضره معنا هنايا وحبوا يعطوك message هكا باش يشجعوك وتلعب معنا. السلام عليكم. مساء الخير. صحة فطورك. صحة فطورك، صحة رمضانكم. الله يسلمك. ان شاء الله تربح تربحنا معاك. نديرو possible تاعنا، بصح عاونوني شويه. ان شاء الله يا ربي. على ربي طايح لنا زعما انايا تحدي وكدايا ونطرني بلي لا، في ال terrain، ماشي هنايا. لا لا، ما كاش كيفاش. شوف، التحدي تاعك راح تمشي هاد le parcours، انت مالف ب les parcours، تمشي هاد le parcours. ça dépend واش فيهم هذو les parcours. ما في والو، في عفايس شغل انت عندك ما كاش. حنا ال parcours تاعنا فيهم صوتي. bricole عنده هو. bricolage bricolage. والله. والله انت الصعوبة عندك ماهيش تاع هاد ال parcours. لا لا، الصعوبة تاعي باش نغني. كي تغني. ايوا. واش خيرت اغنيه؟ Normal normal، فيها والو، normal. تي سبابي. قال لك تي سبابي. ومانيش حافظها en plus، تسمى تعاونوني. ال public انا يعاونك، ال public نصهم كاع حافظين تي سبابي، حافظينها ال public. ماكش وحدك، ماكش وحدك. هيا خلاص. ما فيها والو. فان ديزل. السلام عليكم. واش انا نضرب معاه ولا واش ندير؟ هاكا كيفاش. هايا سبيق على ربي، هايا. هب هب. كيفاش؟ C'est bon، نطلع هنا. تفضل تفضل العربي، تفضل خويا. عاونوني يا. Bon، هما يعاونوك بالسباغ ولا à part ça ما يقدروش يعاونوك. المشكل هنايا. وجد. تسمى شديت ما نهربش. لازم تفهموا بلي ما يحبش غني non-stop. يا ودي. OK. نعرف غير انت سبابي. هذه هي، قال لك. ديرها غير انت سبابي، انت سبابي. انت سبابي. بدا تغني، بدا تغني. فان ديزل سبيغ العربي. عربي انت problème، ما خفتش من هاد العفايس، خفت تغني. هذا problème. ما عنديش مشكل في هذا، surtout في la glace. la glace نحب نرقد لك هنايا نص ساعة normal، ماشي مشكل. déjà هذيك هي la séance تاع دوكا، la glace. La glace هي الصح. العربي، يعطيك الصحه. الله يسلمك. يعطيك الصحه، راك مكنت العائلة تفوز معنا مبلغ 150 الف دينار جزائري من عند مؤسسة شروق الخيريه. تفضلي مدام. يعطيه الصحه. يعطيكم الصحه. ونشكر كامل اللي قام بهذا التبرعات هذه، ونشكر كامل اللي راهم قايمين مور بهذا، كما يقول لك. نشكروا جمعية البر والاحسان تاع موزايا ثاني. الله يبارك، يعطيكم الصحه. العربي، l'expérience هذه ساعدتك، عجباتك؟ Non، ça va، ça va. déjà كنت نشوفها sur YouTube ومن بعد ما كنتش نتصور في روحي باش نكون فيها هنايا، والحمد لله. نقول لكم يعطيكم الصحه، surtout ال public كامل اللي هنايا، نقول لكم يعطيكم الصحه. صحه. العربي، وحده انت سبابي هكا. لا لا. انا معك، انا معك. هيا روح ال public، هيا هيا، انت سبابي. عايشتيني في الدود. روح. خلاص هنا، يعطيكم الصحه. العربي. اخويا. لو كان تعطي challenge لواحد، شكون هو؟ كيفاش؟ كاش واحد صاحبك حبوا يجي، كاش sportif كيما انت. واحد صاحبي مخلوفي، oui صح، c'est vrai. مخلوفي. اه. نداء من عند العربي بورعدة المخلوفي. خويا مخلوفي، انا نستناو فيك. هيا. عربي، وشنو هو الجديد تاعك؟ les compétitions راهم جايين؟ Bon، انا نبريباريو، عندنا championnat du monde ان شاء الله في اوت ان شاء الله. كما يقول لك راني مبريباري بها. Bon، surtout العام هذا عندي مسؤولية كبيرة مع اللي بنت في العام اللي فات في les Jeux Olympiques، تسمى زدت حطمت ارقام تاعي. Donc العام هذا عندي كما نقول لك toujours في العشاري. Toujours في العشاري. Donc عندي شغل مهمة كبيرة راح نقوم بها ان شاء الله باش نكون عند حسن الظن الجزائريين كامل، وكامل اليوم يستناو فيا باش نكون في التتويج ان شاء الله في المونديال ان شاء الله. تصفيق العربي. العربي، الكلمة الاخيرة اللي تقولها للشعب الجزائري بمناسبة شهر رمضان الكريم، خير كاميرا وقول فيها واش تحب. Bon، نقول للشعب الجزائري كامل، نقول له تصوموا بالصحة والهنا وينعاد علينا بالخير ان شاء الله، ونقول لكم à l'avance صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. L'équipe، لحقنا لنهاية الحصه. اروان، واش تقول لهم؟ السلام عليكم. السلام عليكم، صحة سحوركم.